سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وفيديو هذا يلاقيكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم البنات جبت لكم وصفه صيفية سهلة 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 تفرحي بها وليداتك وب les ingrédients يعني متوفرين في كل بيت وفي كل دار. كما راكم تشوفوا الشكل هو اللي يهدر وحده. حلوة تاع اليوم اللي راح نشاركها معكم البنات هي حلوة الموكا. نبداو المقادير باش ما نطولش عليكم البنات على بركة الله. هنا كما راكم تشوفوا عندي كنت رايحة ندير زوج ثلاثة تاع البيض وليت درت زوج. هكذا راني نحاول نخفف عليكم المقادير المتواجدة في كل بيت، هكذا باش تقدروا تسيوها وتجربوها وتفرحوا بها وليداتكم مع سخانه. كما راكم تشوفوا رانا هادو نهارات سخانه يعني بزاف. ما تليق غير التحلية اللي باردة، وهذه تجي في بلاصة التحلية ثاني في الفريجيدير. هنا درت زوج حبات تاع البيض وكاس ناقص الصباع كيما راكم تشوفوا ابليكا يبان الحد تاعو، درتو ناقص الصباع تاع السكر ونضرب بال batteur حتى اللي يوصل القوام تاعها الابيض. كيما راكم تشوفوا هنا البيض الصفر راه يبان اصفر البيض، درك يولي ابيض. ولا هنا البنات كما راكم تشوفوا حنزيد نعمر كاس تاع الزيت. كما راكم تشوفوا الحد تاع السكر عمرته بالزيت هكا كيف كيف. نبدو كامل المقادير، المقدار الاول اللي نكيلو به نكملو كامل بنفس القيس. هنايا كما راكم تشوفوا الزيت راني ندير تدريجيا، ما رانيش ما فرغتوش على ضربه واحدة، راني نحاول ندير ونخلط بال batteur هكذا باش تختفي كاملة هذيك الزيت هكا ونكملو. ولا هنا البنات ثاني راح نزيد كاس تاع الحليب، فرغت عليه عطر الفانيليا كما راكم تشوفوا ونحط تدريجيا. هنا البنات هنايا درت مغرف كاكاو بني وراني نخلط فيها هكذايا، ومن بعد نزيد نضيف الفارينه. جاتني حوالي كاس ونص وزدت عليها زوج خمارات كيميائية وزن 10 غرام وفرغتها في ال plat وطيبتها. تبعوا الفيديو للاخير وتفهموا. وهنايا البنات نحكموا كاس كما راكم تشوفوا، شوفوا طابت لي رايحة لل doré. نحكم كاس كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة ونبدا ن démouler كامل الكيكه اللي طيبت كما راكم تشوفوا هكا. ما يهمش يعني هنا البنات الشكل تاعها كي تخرج هكا مكسرة ولا ما يهمش، parce que درك تشوفوا كي هكا شفتوا déjà في اول فيديو كيفاش تولي رايحة تتغطى كامل ب la chantilly. ونعاود هذاك البقايا تاع الكيك دوك تشوفوا الطريقة كيفاه رايح تخرج لكم روعه روعه روعه. نتمنى تجربوها البنات. ونتمنى ثاني تعجبكم. نخليكم مع باقي الفيديو parce que الصورة والطريقة راهي مفهومه. وضحت لكم كلش. نخليكم تكملوا الفيديو للاخر وان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتكتبوا لي في les commentaires. وانتم ما تنسونيش بالاشتراك في القناة والضغط على الجرس هكا باش يلحقكم كامل جديد تاعي، parce que والله يا البنات سخانه وكامل ورانا نتعبوا باش نصوروا ونلحقوا لكم la recette ونلحقوا لكم الفكرة ونعطي لكم يعني جديد. نتمنى تدعمونا ونخليكم في امان الله مع فيديو جديد من وصفات يوميات ام صهيب. سلام.